نحكي لها القصة. نحن كنا قاعدين في المشفى عم نشتغل، سمعنا صوت طلقات رصاص في مركز مدينة أطمي، في مركز قرية اسمها أطمي اللي نحن بنشتغل فيها. بعد حوالي 10 دقايق إجانا شخص معه سيارة لاند روفر لونها فضي، معه بنتين، وحدة من البنتين وحدة كبيرة ووحدة أصغر منها. وحدة من البنتين كانت مصابة برجلها بطلق ناري، دخلت الطلقة من طرف طلعت من الطرف الثاني. أخذوها لعنا على قسم الإسعاف، جابوها. شفت أنا الحالة، كانت البنتين مع شخص أرتيري من أرتيريا، صاير معهم تحت مشكلة. هدول البنتين كانوا جايين من النرويج، مخطوفين من قبل داعش. الشخص هذا عم بيقول إنه هي وحدة منهم هي مرتي زوجتي والثانية أختها. نحن عملنا الإجراءات اللازمة، يعني شفنا البنت فحصت لها رجلها، دخلناها غرفة عمليات، عملنا عملية لرجلها، وصلنا وتر، كان في عندها وتر مقطوع، وصلناه وكملنا العملية وخيطنا رجلها وضمدناها. بعدين طلعت من العملية، قلت له لهذا الشخص الأرتيري إنه أنت لازم تراجع المشفى 3 مرات. هو قال لي إن شاء الله وراح. طبعا ما خلاني أحكي مع أي وحدة من البنتين، ونحن ما كنا عارفين شيء. بعد حوالي ساعة ناس تحت حكوا إنه كان في اشتباك بين عناصر من جبهة النصرة وعناصر من داعش، بس على شو ما بعرف. ثاني يوم شفت شخص اسمه من أطمة. الشخص هذا أنا بعرفه من زمان، يعني بأطمة على حسب عملي أنا ضمن أطمة. فحكى لي قصة إنه كان في شخص اسمه أبو حسن. أبو حسن إجا من النرويج عم يدور على بناته اللي هن إجوا لعنا قبل بيوم، وحدة منهم كانت مصابة. وهذا الشخص خطفته داعش، أخذته كمعتقل، وبناته مخطوفين عند داعش. وهي الاشتباك اللي صار تدخلت في جبهة النصرة لتحاول تجيب البنات لأبوهن مشان أبوهن ياخذهم ويرجع على النرويج. لكن عناصر من داعش اشتبكت مع عناصر جبهة النصرة وأطلقوا على بعضهم النار. بعدين الشخص اللي اسمه أبو حسن انسجن، أخذوه داعش، يخاف لأنه كانت داعش عم تلاحقه بهاي الفترة بسبب أبو حسن. ضل أبو حسن مسجون عند داعش لمدة 3 أسابيع تقريبا. بعد 3 أسابيع طبعا تخبي يوم هون يوم هون حسب يعني. طلع أبو حسن وحكى لنا شلون صاروا يعذبوه وشلون ضربوه، وطلع جسمه كان يعني بحالة يرثى لها، تعبان كتير، جوعان كتير، مجروح كتير، ما قدر يجيب بناته الموجودين ضمن المحكمة في الدانا. عذبوه، أهانوه، زلوه. طبعا أبو حسن سافر فورا لتركيا، وقعد في تركيا على أمل أنه يقدر يجيب بناته. البنتين التنتين راحوا للرقة. بعد حوالي 11 يوم اجى هذا الشخص الأرتيري. أنا كنت واقف في الساحة برا المشفى.